أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وظللنا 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 عليكم الغمام عليكم الغمام عليكم الغمام وأنزلنا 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 عليكم المن عليكم المن عليكم المن والسلوى والسلوى كلوا من طيبات كلوا من طيبات كلوا من طيبات ما رزقناكم ما رزقناكم ما رزقناكم وما ظلمونا وما ظلمونا وما ظلمونا ولكن كانوا ولكن كانوا ولكن كانوا أنفسهم أنفسهم يظلمون يظلمون وإذ قلنا ادخلوا
وإذ قلنا ادخلوا وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية هذه القرية هذه القرية فكلوا منها فكلوا منها فكلوا منها حيث شئتم حيث شئتم حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب رغدا وادخلوا الباب رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا سجدا وقولوا سجدا وقولوا حطة نغفر لكم حطة نغفر لكم حطة نغفر لكم خطاياكم خطاياكم وسنزيد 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 المحسنين محسنين وسنزيد المحسنين